ما هو الحيوان الأبكم؟ حيوان بري أبكم، يعني ما عندوش صوت. ما عنده الصوت، ما يهضرش كاع. كبير ولا صغير؟ كبير. ما هو الحيوان البري الأبكم؟ ما يهدرش، ما ما يهدرش. يديرش صوت. اه voilà، ما عندوش الصوت، قصدي ماشي ما يهدرش، غير يسالي هذا. Panda، non؟ طويل هالحيوان هذا. La girafe. ما يهضرش كاع. ثور عجمي. ما لقيتوش، ما غلطتوش. رقبته طويلة. فكرون. رقبته طويلة. زرافة، زرافة. حيوان بري. حنش، حنش يجر. قلتها، عنده اسمه صوت، هذا ما عندوش صوت. كرون، وشنو بري هذا؟ طير؟ ما يطيرش، بري، يتمشى normal. تمساح. كبير هذا الحيوان، وماشي الفيل، ما تقول لي على بالك راحت لي. Hippopotame. وشنو هذا؟ رقبته طويلة. La gazelle. شنو، سبحان الله، هذا اللي نقولها لي خلاص. رقبته طويلة. زرافة. شتي خوك بلا intelligent. بزاف كاع، راك تخلعت فيك. Kangourou، koala. كبير كبير هذا. زرافة. كوالا. هذا الحيوان بري وكبير. بري وكبير. جاي normalement في l'Amérique du Sud normalement. واش هو؟ تاع البحر. تاع البحر؟ قلت لك بري ماشي تاع البحر. بري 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 بري، ما يهدرش، ما على باليش. رقبته طويلة. زرافة، زرافة. قطة، قطة. قطة، قطة ما عندهاش صوت. ماشي قطة، باش نقعد سبع. لا ماشي سبع، شغل aucune idée. هذا اللي يسوله يقول لي هاولك. كبير هذا. كبير. Crocodile، زرافة. أبكم، حنش. هذا حيوان كبير بري وكبير. حيوان ما عندوش صوت، ما عنده صوت. دب عنده صوت. فين عنده صوت؟ فين عنده صوت؟ كبير هو بزاف. زرافة.